بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. غندير كيكه ديال البنان. عندي هنا الكاس ديال الفرصه ديال الحلوى والكاس ديال سنيده، النص ديالو ديال العنبه والكاس ديال الزيت وجوج بيضات وخماره، وعندي كونفيتور والزبده ملي خرجان في الفران. بسم الله، الله اكبر. السنيده والزيت كنديرو غير قشرين من برا، ما كنديروش من الداخل، كيكون موري، كنحيدو غير من برا من برا. ونبقى نزيدو الطحين غير بشويه بشويه.
ندخلها الفران ونقص البوطاط طيب على خاطرها بشويه عليها. هي الحلوه ديالنا تخرجناها من الفران، هي سخونه، نحط عليها شويه الزبده وكونفيتور. ها هي الحلوه ديالي جبدتها من الفران، درت ليها شويه الزبده والكونفيتور ديال الفريز، وكندير ليها كوكو من الفوق، وكتجي هاد الكيكه كتجي زوينه بالحامل والبنان. ديروها بالصحه والراحه.